وهيدا الحمار الفائد هالايام. مرحبا، انا اليوم الضيعة. واو شو هالهوا نظيف. يعني اذا بتحبوا ترتاحوا تعوا على الضيعة، وما في احلى من شغل بالارض. بتعرفوا ان هوا الضيعة مثل فيتامينات؟ وشو في اجمل من قطف التفاح على الشجر؟ ضيعة بنعمل كل شي كتير طيب. وشو في احلى من هالحياة؟ بفورة خواريف مهضمة، بتجي بتبوردوا مية النبعة، جنبها بحيرة تحت الزيتونات. زور الضيعة، خلوا عقلكم يرتاح.